هذا التقرير صورناه الظهر، عفوا الصبح، يعني قبل الظهر بشوي. فتخيلوا شو يصير بهالقهوة بالليل. وهذا بحولي تيلك الأثيوبية لبسة ومش لبسة. والمصيبة أن فترة الصبح منه اللي يروح القهاوي هذه؟ الطلبة اللي قدرنا نعرضه راح نعرضه، الباقي ما نقدر نعرضه. أتمنى من وزارة التجارة، البلدية، الداخلية يخلصونا من هالنوعية من القهاوي اللي تضر شبابنا. شوفوا التقرير. اعطيني ماي الله يخليك. انا حكيت يعني مثل هالنوعية من القهاوي طلبة ينحاشون من مدارسهم ويروحون على القهوة، وهناك اثيوبيات والعاملات. يعني لا، أنا أتمنى يمنعون الحريم، كل خدامة من حاشة، كل من مكتب خدم راح تشتغل لي بقهوة وتلبس لي هاللبس لاستقطاب الشباب المراهق. ترى الموضوع خطير. وفي قهاوي للأسف يبيعون بعض الشغلات الخطرة. شباب من المدارس من حاش رايح القهوة ويرجع حق البيت، ها درست وعطونا واجبات وايد، فعلا واجبات وايد، قاعد بالقهوة. هذا الصبح، شو يصير بالليل؟ قولوا لي شو يصير بالليل؟ للساعة 4:03 هذا الصبح حاط أغاني، عيل بالله شو يحط؟ الله يعين. التقرير اللي